يا الله، السلام عليكم اخوتنا اهالي ذي قار، كلها عندها علم، عندنا مظاهره امام البنك المركزي ببغداد يوم الاربعاء نطلع، وتعرفون الوضعية الناصريه، شباب عالم تعبانة وعالم فقره وكتلها جوع العالم بسبب الدولار. ملينا من السوالف، ها ليش ما يطلعون؟ ليش قاعدين؟ لا، هسه هاي منشآت موجودة، ونريد العالم الخيرة، تجار الناصريه، العالم الخيرة، العدة غيره، يفزع لنا بسيارات منشآت على مود نتجمع يم البهو الساعة بال5 الفجر ونطلع لبغداد، والمحافظات كلها راح تتواجد. اخوتي اهل ذي قار، الاقضية والنواحي، منشآت موجودة راح توقف يم البهو الساعة بال5 الفجر. بس نريد العالم الخيرة، تجار الناصريه، المسؤولين، توقفون ويانا، تطلعون لنا سيارات. اي واحد يقدر يتبرع، ما نريد فلوس، تقدر سيارة لو تاكسي ستاركس منشأة تقدر عليه ساعدنا بيه، وان شاء الله ايد وحده كل احنا. وهاي المظاهرة بدون مسميات للشعب العراقي عامة على مود العالم الفقرة، وشكرا.